اخواني اخواتي، السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو هذه في اطار الرد على السياسة القمعيه ديال الشركات الاتصال عندنا بالمغرب، انوي، ميديتيل، اتصالات المغرب، وعلى السياسة الديكتاتوريه ديالهم والسياسة اللي كيمصوا فيها الدم ديال الشعب المغربي. فهذا رد عليهم، كفانا من هذا الاحتكار. كنشوفوا ان الشركات الاجنبية سواء بالولايات المتحدة الامريكية ولا بال UK ولا يعني بفرنسا ولا لقاو الحل لهاد ال VoIP. شحال هادي اش قالوا؟ الناس كتهضر في ال VoIP، وحنا اش غنديروا؟ غنديروا عروض ديال الانترنت، عروض ديال ال portable بارخص الاثمنه، فباش يجيبوا ال client. ديك الساعة بغى هذاك الانسان يهضر بالسكايب ولا يهضر، ما عندهم ما غرض لانهم عندهم مشتركين. فحنا كنشوفوا حنا المغاربة علاش ما كيمشيوش يشتركوا، وانت كدير ليه مثلا abonnement ديال التليفون فيه ساعتين ب 200 درهم، اش غيهضر بيا؟ يلاه كيقول الو مشات، يلا كيشارجي 50 درهم كتقول ليه ال double ولا هادي دغيا كتمشي. لا عروض مزيانه، لا اثمنه مزيانه، لا خدمة مزيانه. وملي كيلقى الشعب المغربي واحد البديل، واحد l'alternative، كيبغيو يحيدوها ليهم. فكفانا من هاد الاحتكار والسياسة ديال الدول الشيوعيه، بركه. فما علينا الاخوان، هذه فيديو غادي نعطيكم الحل ساهل ماهل. غادي تدخلوا، بالنسبة للاخوان اللي عندهم الاندرويد فراه Windows Phone بحال Windows Phone ولا فيه stock دابا، وغادي تلقاو فيه VPN. OK، فراه عندي واحد Windows Phone غادي ندير عليه تا هو فيديو باش الاخوان اللي عندهم Windows يستافدوا تا هما. ما علينا، في الاندرويد غادي نمشيو ل Google Play وغادي نطابيو، غادي نقلبوا على واحد البرنامج Hotspot Shield بحال هكا، ها هو l'icône ديالو زرقاء. غادي نديرو installer وغنتسناو يتانستالا، نديرو accepter. كياخذ واحد بعض الثواني على حسب la connexion اللي عندك، على حسب la connexion اللي عندك. انا دابا مكونيكتي بالويفي والاتصال شوية ضعيف. Mais على اي حال راه كياخذ بعض الثواني سواء بال 3G ولا بالويفي ولا هذا البرنامج الاخوان راه c'est un VPN، OK، اللي كيسمح لك انك تاخذ واحد ال IP اجنبي وعن طريقه غادي تحل السكايب والواتساب ب IP. شنو هو ال IP الاخوان اللي ما يعرفش؟ يعني واحد الشرح بسيط، IP راه بحال الادريسه ديال الدار، غير هي ادريسه ديال الانترنت. يعني كل واحد عنده واحد l'IP، يعني كنقولوا مثلا 19 زنقه موحى سعيد مثلا، فهذاك l'IP كيكون 192 ولا 23 253، هذاك حتى هو راه عنوان، ولكن عنوان ديال adresse ديال الانترنت. يعني الا انت مشترك في الانترنت كيكون عندك واحد l'IP، واحد l'adresse. ما علينا، هاد البرنامج غادي يسمح لنا ان ناخذ واحد ال IP اجنبي اللي غادي يسمح لنا نحلوا به هاد الواتساب وهاد السكايب. باختصار، ملي غادي تانستالا الاخوان نديرو ouvrir. غادي يحل لنا هاد الصفحة، نديرو suivant. غادي يقلب شوية على البرامج. ملي غيعطينا هاد الصفحة هادي ما نديرو حتى حاجة، ما نقيسو والو، غير نوركو على السهم اللي كيرجع اللور. يعني كاع الهواتف سواء كان السهم في وسط l'écran ولا في الهاتف راه كاين واحد السهم كيرجعنا اللور، غنوركو عليه باش يرجعنا هنا. غادي يعطينا des applications هنا. انا باقي ما اجوتيتش حتى حاجة لانه يلا انستاليتو بحالي بحالكم. غادي نديرو هنا ajouter، غادي يحل لينا هاد القائمة ديال البرامج. غادي نقلبوا على البرنامج اللي بغينا حنا ناجوتيو، مثلا سكايب والواتساب، وغادي نوركو هنا الفوق liste des applications. رجعوا اللور، ها هو كنلقاوه انه زاد لينا سكايب هنا والواتساب. فهنيئا لكم الاخوان، راه دابا الا حليتوه غادي تكونيكطاو وخدام ومخير وما كاين حتى مشكل، وراه كانه غير موجود. راه الا هبطتو هاد الصفحة يعني la barre des tâches الفوق غادي تلقاوه كاين هنا، ولكن كانه غير موجود. OK، ولا سمح الله مثلا ترودامارا لكم التليفون ولا شي حاجة فبغيتو تعاودوا ديماريو هذا البرنامج، راه كيكون هنا غير مع الايقونات. غادي نوركو عليه عاوتاني، غادي يتحل، غادي صافي نديروه هكا وغادي يبقى الفوق. صافي، وهنيئا لكم، وكفانا من هاد السياسة ديال الاحتكار وهاد السياسة القمعيه ديال مصان الدم. كنتمنى تكون هاد الفيديو غادي تعجبكم، وتبارك الله عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.